بسم الله الرحمن
وورث سليمان داود وقال وحشر لسليمان من الجن والإنس والطير فهم
فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا رب أوزعني أن أشكر رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي
أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا استاذنك. الله يكرمك، الله يبارك فيك.
عليه
وزين له الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا
ليه؟ بالخير. قال يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدوني قالوا نحن أولو بأس شديد والأمر إليك فانظري بل قال
أيكم يأتي بغاشها أيكم يأتي بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم فلما جاءت قيل قالت وأوتينا العلم من وصفناها ما كانت تعبد من إنها كانت من قوم كافرين إلى
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم اقرأ القرآن فإنه يهدي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وهكذا أخذنا أخذ الإيمان والإسلام كنا خاشعين لله تعالى ومنصتين الأوفر فاطلع على ما سمع حضرتكم فضيلة القارئ الشيخ شريف عبد العزيز علي القارئ كتب الوصل العربية وأوقاف القراء والمقيم والمعروف بطريق الهجرة تكلمت وتحدثت عن نفسها في كل مكان مكبر سر الحديث والأنوار القرآنية وفرشت المدينة الكبرى ثم تحت وزارة التوكل على الله الحاج جميل أمين حجاج المقيم بقرية الهجرة. أيها السادة المعزين إن هذا كان لكم الجزاء وكان سعيدا مشكورا.